أعزائي المشاهدين، مرحبا بكم في برنامج صفي قلبك. قبل ما نبدأ الحلقة متاع اليوم نحب نقول كلمتين، الحقيقة يلزمني نقولهم. واحنا في العواشر هذه راهي ما هيش فخرة أنك تحكي على طفلة كنت باش تاخذها، ما عندهاش علاقة بالرجولة. خرجت معاها وسهرنا ومشينا وكلينا وتحاببنا، ما هيش رجلة صاحبي. ما هيش رجلة أنك محلق مع ناس وتجبد في أعراض الناس، ما هياش رجلة. وما هياش رجلة زادة ولية متعدية وانت سلختها عريتها، ما هياش رجلة. وما هياش رجلة مراة متعدية ما خليت ما قلت فيها. وما يحكي على مراة للرجال إلا حصيله ربي يهدي وكهو. والله العظيم، والله العظيم يا ميمتي يا ميمتي، خالط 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 الناس اللي تفهم في الرجلة تو يحكيولك اللي كونه الولية ما يتحكاش عليها وما يتقطعش لحمها، نستروها وبرا غلطت وبرا غلطت. يتهموا في النساء يعني بين ظفرين، يعني بالمجون وبالعهر وكذا، والرجل واللي يعمل فيه الرجل شنو؟ سامحني شنو؟ ننطلقوا في الحلقة متاع الليلة اللي أنا أعتقد حسب ما قريت حسب ما نشوف لو كان ما نلقاوش حل من أغرب الحلقات ومن أصعب الحلقات ومن أحزن ومن أقصى ما ريت في حياتي. نستقبلوا مستاري. مرحبا بك. مرحبا بك. زارتنا البركة. عايشك عايشك. لاباس عليك؟ لا الحمد لله. لاباس عليكم؟ جاوكم باهي. والله فما حاجة تفرج فيها في التلفزة وما جبت لهاش خبرة. قبيلي جيت داخل شدني الكراك ولا التراك واش تعيطوا له هذاك. كراك. هذاك. تراك اي. حسيت روحي لخلخت قبل ما ندخل. عليه؟ أول مرة نحسوا الإحساس هذا. تيز بلا لعب. والله. قلبك دق هكا. صحيح، اللي يدق بالقوي. اي قلبك يدق بالقوي. اسمع، واللي قلبه يدق يدخل يسلم على البناويت والجمهور. البناويت. وبرشا ضحك راك صاحبي. لا سلامت على لا لا برشا ضحك. باش نعمل لك test في الضحك انت. ماما. عندنا البحاثه لهنا راه. يا خويا حضرك الشيخ اللي يتنفس. يا خويا. قبل ما ننطلقوا ساعة مرحبا بيك. وبيك عايش. انت في دارك. مع اخوك. والعالم الكل يتفرج. ادعوك لحاجة واحدة، أن يكون راسك مرفوع باش نعيشوا مرة واحدة. وجيانك أعتقد أنه قوة مش ضعف. جيانك الليلة قوة مش ضعف. يضحك وتخلي يضحك. انتظروا بعد لحظات أعزائي المشاهدين. بربي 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 أي إنسان يعرف البرنامج هذا يتفرج وتبدأ les commentaires وال partage. نتعرفوا عليك. ها؟ اسمي مستاري، لقب الجمال. اسمك مستاري؟ اه، لقب الجمال. اول مرة نسمع باسم مستاري. بابا ربي يهديه. ها؟ بابا ربي يهديه. وقلت ليش؟ شنو بابا ربي يهديه؟ انتو الاسامي الكل سميري اسمه صعيب، اللي يقولوا مستاري يقوم يعفك. والله العظيم وقفت لي دورية في تونس، قالوا لي اسمك عراب، قلت لهم مستاري محمد مستاري الجمال، قالوا لي خويا تلف فينا يا اخي. والله العظيم هذا الشهر طلعت بالكف، يا والله اسمي مستاري. لا ما تصدقش. لا مرة انا اول ما تعرفت عليها قلت لها اسمي مستاري، قالت لي من الاول تضرب، قالت لي اسمك الصحيح. دي تكذب من الاول ما صدقتش. لا قالت لي شي مستاري هذا. والله انا عملت البكالوريا رسكيت في المترو، اقسم بالله العظيم على فاصل مستاري. شدني دوما شدني مشيت له direct، انا ذبلت عيني قلت له خويا راني مرسكي من غير فضايح. ال contrôleur قال لي اعطيني اسم، قلت له جعفر، قال لي جعفر، قلت له والله يا ودي اعطيني اسم، قلت له والله جعفر، يعاود جعفر، يا ودي اعطيني، قلت له اسمي علي، اي علي، قال لي نسمعك علي، اي منين؟ قلت له من محمدية، قلت له علي من المروج، علي من المروج، اي وانا جعفر من المحمدية، وتعديت خويا. اما انت مستاري هذه ما نصدقكش الجملة دي. اول ما قابلت المراة قلت لها مستاري، ما صدقتنيش، قالت لي شنو من الاول. انت اسمك الرباعي شنو؟ مستاري محمد مستاري الجمال. بدي انا ما تاكدت لما ريت بطاقة تعريف، ريت تصويرتي بطاقة تعريف. مستاري بن محمد مستاري الجمال. مستاري الجمال، على اسم عزيزي الله يرحمه. الله يرحمه. نعم. مستاري ايش معناتها؟ والله علمي علمي التو ما عرفت، من كثر ما شرشيت عليه بطلت. سألت بابا قلت له بالله باش نسألك، قال لي شنو؟ قلت له بالله اسم مستاري شنو؟ قال لي دبر عليه اسم جدك هذاك. هي قلت له شنو؟ قال لي ما اسمك الاسامي الكل غير تلوج عليه. يا مستاري يا مستاري. اما فيه ميزة الاسم بالحق، انت في الطليان تسلك على الاخر. مستاري مستاري جي طلياني مالتي، والله بالحق buonasera مستاري مستاري الطليان هذاك. ايه ثم مشاكل اخرى جاتك من اسمك؟ نعم. لا à part كل دورية تقف يقعدوا لي الساعة على الاسم برك، كيفاش مستاري هكا. قداش عمرك؟ عمري 27 سنة من عام 95. بالله لحظة، بالله اخذ معي لحظة. شنو ترجمتها في لا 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 ما تصدقش. كان فما حاجة تخرج مع بعضنا. تحب نقول شنو ترجمة اسمك؟ خلينا نقعد نحب باب مش نكره. لا. باهي سكتوا لي l'oreillette تو خاطر l'écho. المستار، المستار في لسان العرب تو قالوا لي. المستار هي الخمر التي تصرع صاحبها. شبيه المستار الله العظيم. هذا المستار، اما انت مستاري بعد عواشر خويا. لا لا شحط على عواشر. ها؟ شحط على عواشر. جاتنا ظروف. عندنا ظروف خويا اللطف. باهي نبداو. وين تولدت مستاري؟ تولدت في جرزونة. جرزونة، اي؟ في الكاليتوس، في لوزينا نقولوا احنا. شنو هي؟ في لوزينا، في وزينة الرصاص معناها، في الكاليتوس. شرف. هيك. سي جعفر انا من الاول الحياة نتاعي ما مشيتش صحيحة بالرسم. تربيت تربية ماهيش عادية. باهي. بابا الله يرحم والديه الساعة. الله يرحم والديه. رباني التربية غلطة. لا لا. لا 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 ليه؟ بوك الله سكيت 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 لا سكيت لا سكيت. بوك الله يرحم، عاود لي. بابا الله يرحم والديه. اي. ربيني التربية غلط. اي. كيفاش نقول لك علاش؟ نمشي للمكتب، تمشي مع يمي توصلني المكتب، راهو كيما نقولوا ما الغادي والدار لنا. نرجع يوصل يرجعني هو للدار. لعب في الشارع لا، الكرة لا، التفدليك لا، اللعب انا وخويا لا، بالصياح والعياط، نلبس خلعه في الدار لا، الخلعة نتاع كلوشارات، مازلت معناتها صغير. هو ماشي في باله مسكين اللي التربية هذيك هي اللي تنجح وهي اللي عليها العمده. دخلت نقرا من الاول للرابع كي هكاك من الدار، ما نعرفوش الشارع جمله. من الخامس زاد ال sixième هكاك عديتها هكاك، دار مكتب ما نعرفش الشارع، عباد تلعب ما نعرفش، حتى في وسط الراحة نلقى امي جابت لي كسكروت استنى فيها وفرح. وصلت لل septième، وصلت عاد لل septième، الدار بعيدة على ال lycée، قعدت 3 سنين. ال septième على السابعة قعدت فيها 3 سنين. خزر لي بابا قال لي انت ذكي برشا والمعلمين باش يتعبوا في جرتك، اخرج سيب عليك. من الاخر ايش تقرا؟ بالرغم لي موفر لي كل شيء، راهو كتب جدد، بالرغم لي نحن زواولة معناها، اما موفر لي كل شيء، كتب، كرارس من جميع وما كل شيء، سبادريه جديد. كي نمشي نقرا التعليم، انت مش تعب التعليم. ها؟ شنو قال لك؟ قال لي سيب عليك، خلي انت مش تعبهم الاساتذة بالذكاء نتاعك. قال لي 3 سنين، قال لي trimestre الاولى 7، الثانية 6، الثالثة 5. غزر لي هذا الفتى يمثلني والله يمثلني. غزر لي بابا قال لي ما فهمتش حاجة برك هكا هو، قال لي معناتها تقراو 8 تمشي 7، تكملوا 5 تروح 6. اللي ما فهمتهاش. صحيح. كملت ال septième، خرجت اول صنعه دخلتها معناها هذه pâtisserie. عديت شهر من زمان نخدم من 8 ل 4. شنو الصنعة؟ pâtisserie. نخدم من 8 ل 4 النهار من زمان. العرف نتاعي مسكين كر على روحه. غزار لي اش قال لي؟ كملت وانا ال4، هو صغير في العمر وانا صغير. غزار لي قال لي كملت حسيلو روحت، جاني مصعتين تاع الليل. قال لي عايش خويا طيب لي البريوش، وراو كيما نقولوا ما عندي حد باش يقف لي ومعمل عليك. وانا قايم بالريق بالنوم، قلت له بيه. مشيت طيشت ال4 الأطبقة الاولانيين، ربع ساعة خرجتهم. في الثانيين كي طيشتهم مشيت للقهوة، القهوة في الدور معايا ماني باخل بالنوم. مشيت حسيت شديت تليفون connecté زعما باش نهبط قهوة، رقدت هزني نوم رقدت. مرة كان في الدنيا شعلت الهاك قسما بالله، نسيتها فريجيدير طرشقت، تمشيت laboratoire. فقت من النوم ما مش ماني فاهم شيء، يقول لهم يا ودي فما. قداش عمرك وقتها؟ 18. ايه 18 حرقت كوشة. شعلت الدنيا. في ال CV نتاعك 18 حرقت كوشة. ها؟ حرقتها. ويضحك يضحك يضحك. حارق كوشة. مش بالعاني. شنو اللي تطرشق؟ الكوشة ما سخن البريوش سخن تتفرقعت الدنيا من الاخر. هاي خزر لي بابا قال لي حتى لا مستاري عايش خويا. سيبوا السبادري مستاري، ركز معايا. مستاري قداش السؤال يقول قداش من كعبه بريوش حطيتهم انت اللي تحرقوا قداش؟ في الوقت هذاك انا حتى الباب بتاع الكوشة مش نرى فيه راقد يعني. شر البريوش. هيك خرجت غزالي بابا قال لي حتى الصنعة ماكش باش تفلح فيها. دخلني نعدي في العسكر، نعدي في ال militaire. militaire. اي عملت شي 2 و10 ايام في CB. ما فلحتش في القراية، ما فلحتش في البريوش. ان شاء الله في ال militaire لازمني نقف، ال militaire لازم نقف. ما هو عام. عام. عديت عامين. ها؟ عامين. لا لا. هو عام militaire. انت عديت عامين. عديت عامين. علاش؟ ما هو العام عادي منه 9 شهور. كيفاش؟ نعدي جامعة ونهرب شهرين. شنو بسطاري؟ باهي عديت شهرين 10 ايام ماني انا في سيدي حمد، هذوكم باينين لل CB هذوكم. بعد مشيت للعوينه. ايه قعدت في العوينة ولات فيها الجبل الاحمر، والتحيه ليهم الساعة الجبل الاحمر وحي التضامن. وحي التضامن و اش تعمل؟ هكا توا عيني تحلت هكا الوقت هذاك، لقيت روحي مسيب وحدي يعني. تعلمت كل شيء معناتها كما نقولوا على طريق الصحبة والخلط. الصحبة. تعلمت كل شيء. كملنا كالعامين ال militaire هذوكم وروحت. روحت سي جعفر ما نكذبش عليك انا محروم من برشا حاجات. انا نرى واحد هو مثلا هو صاحبته على موتور، انا وحدي في وحدي ندخل بعض. معناها نحب ما جيت انا في بلاصته، واحنا زواوله ما نقدروش. محروم. ريت هذا عنده موتور، نحب ماذا بيا كيفه، ما عنديش باش نشري. وحي ألف حاجة وحاجة أنا محروم منها، الرفيقة قدامي. شو وليت نعمل؟ وليت كما نقولوا موتور نلقاها نهزها، نمشي نعمل بها دورة، نحوس بها. لا لهنا كنا نضحكوا، توا ما عادش يضحك شيء. لحظة عايش خويا، أنت عشت لحظات سعيدة في طفولتك ولا لا؟ جملة. الملاحظة الأولى، العقولية والتربية مش ما تعملش، ما تلبسش، ما تخرجش، ما تصحبش، ما تشوفش الشارع. ياما عائلات دمروا ولادهم لأنه من الخوف. العطار ولده ما يعرفوش، كي يكبر يقول يلزمني ندور، يلزمني نحوس، يلزمني نسهر، ونسهر حتىش الفجر أنا، ونروح مأخر وما يهمني في حد. الحرمان هذا صحيح ولا لا؟ صحيح. أنت كي خرجت من ال militaire حسيت بك الحرمان؟ وزيد لقيت روحي معناتها في entourage اللي أنا ما كنتش نعرفه جملة، وجيت رجعت لحومتي، معناها أنا رجعت لوين نعيش ورجعت لحومتي. لقيت entourage غير عادي، عباد ما تخدمش، ضربها الفقر كلها، معناتها اللي يسكر واللي يحربش، بالرسمي معناتها ما نحكي لكش بجرزونه شنايم. لقيت روحي دخلت معاهم في ال domaine هذاك بشوية بشوية، لقيت روحي انا زاد معاهم فيه شوية بشوية، لقيت روحي في امور كيما نقولوا واي شرابها وكل الحكايات هذيك. اما السرقة لا، معناتها امور السرقة لا. سمح الشراب حاشا الشهر، حاشا الشهر. شنو ياخر؟ ريت ناحي الزرارق كل شيء وبالبرشا. اللي كنت حد سيجار وما نتكيفوش، ولت كل شيء بالبرشا. معناتها في نهار تلقاني عامل برشا حاجات في راسي، برشا. اللي بعد ساعات يهزوني للسبيطار مكشكش. دخلت على روحي. ليلي نهار فما موتور ريتها واقفة، مشيت ركبت عليها، خدمتها، سرحت بها، ما عملت بها دورة، حوست ناحية من كيما نقولوا ناحية غرضي. كلمتني امي، عندي تليفون simple نتفكرها، قالت لي امي شبيك سرقت موتور الراجل؟ قلت لها امي راني ما سرقتش موتور الراجل، راني هزيت ندور بيه، نحب موتور كالعباد، عندي طفله، انا باش نمشي نقابل طفله الوقت هذاك. الموتور اللي هزيته مولاه تعرفه؟ تجاري. ما عنديش عندي نيه نتاع باش نسرق، وانا معمل باش ندور وباش نحاول. اسمعني مستاري، تو اللي يتفرج سرق، ما شاورته؟ ما شاورتوش. بالنسبة لي هو تسرق. انا مثلا قاعد لهنا و portable ويا موجود، ما لقيتش portable ويا، portable ويا وين مستاري هز ال portable، شاورتني ما شاورتنيش، سرقته نشكي بيك. فهمت؟ انت خديتها بمنحى كيما قلت، انت لاهف، ثم حاجات ضيعتها في صغرك تحب. انا في مخي باش نروح من بعد نطيش نطلب منه سماح، نقول راني درت بيها. وينك وسرقتها، والراجل لو طلب لك الحاكم وحاكم وسمعت حاكم. قداش عمرك وقتها؟ في عمري في 22. ما هي؟ سمعت حاكم سمعت حاكم واحد، مشيت بعتها الموتور وبفلوسها طلعت لتونس وقعدت في تونس، قعدت قرابة شهر في تونس، روحت طلعت الحبس. وعلاش عملت هيك؟ قلت انا تو الحاكم باش يشدني وهما فاجعين، يا الحاكم جاي وباش يطلب لك الحاكم، فما حاكم في الحكاية، فما حاجة معناتها باش يشدك الحاكم، وانا نسمع الحبس انا كيفاش. ضربت فيه 9 سنين بعت. طلعت بعتها عديت شهر وروحت شدني الحاكم، سمعت بروحي مشرشي وريشرشي، شدني الحاكم وقفني الحاكم. قداش بعتها؟ بعتها ب 300,000 250. شو عملت بيها؟ شيخت بيهم الكل. ومن بعديك خويا جعفر مشيت للحبس، عديت 6 شهور، ماك 6 شهور هذوك نلقى روحي معدي 9 سنين، انا استحليت هالحكايه. عجبتني معناها، فلوس باردة، من غير موتور هزها، عجبني تليفون ناخذه فكه، ما قعدش يكسر في راسي انا، هي التليفون باهي هذا تيهات لاني هو ولا نتاعي انا نلعب بيه انا نكونكتي بيه وما نعرفش شنو، كنت موتوري نحب ناخذها زاد انا هزيتها. لقيت روحي ماشية هكاكا وماشية القضايا تكثر، نلقى روحي ب 42 برقية تفتيش، ب 42 قضية كلهم 42 منشور تفتيش، الكلهم على الحكايات هذوما، سرقه. كلهم على الحكايات هذوما، مشاكل وحكايات كيما هكا. دخلت في عالم غريب. stop. نعم. بس لحظه، انت تو تحكي في حاجة تعديت هكاك، راه رد بالك، راه 42 منشور تفتيش braquage. هذا السيد هذا braquage، سرقه موصوفة وتحيل، عملهم الكل، عملهم الكل. انا باش نحيي فيك حاجه، انا خويا باش نكون معاك واضح وصريح، انا ضدك كيما المجتمع واللي تعمل فيه. اراك فجعت ناس ودمرت ناس ومرضت ناس وحطمت ناس، انت يلي تبراكي ويلي تسرق، وراك تعديت على رزق ناس اللي هو حرام عند ربي. غلط؟ صحيح. إيه. اما يعني قلتهم لك الكل، انا ضدك وضد اللي تعمل فيه وضد. وما تقوليش هم يسرقوا في المليارات، يتبعوا في واحد يسرق في دجاجه. السرقة سرقه، اللي يسرق في المليارات يلزمه يتحاسب ويشد الحبس، واللي يسرق الدجاجة زاد ما تهزهاش، خاطر اللي سرق عظمه يسرق الدجاجة. ونفس الشيء نربي ولادنا على كونه قيم ومبادئ، والحق حق والقانون فوق الجميع. نحيي فيك حاجة اليوم يلزمنا نتفرجوا فيه، لانه اليوم السيد هذا سيب كل شيء وقال لك جاي للتلفزه باش نقولهم الكل. تو يكلموا فيه في وذني، قال لك قرر انه يحكي كل شيء، عنده نية التوبة، ولو أنه التوبة بيد ربي سبحانه. به اخر عام تاعي تاع الحبس صارت لي لقطة. أكثر ربطية قداش عديت وقت؟ اكثر ربطيه عامين و9 شهور. على شنو؟ على كيف كيف موتور. شنو؟ موتور. موتور مكرر. اخر ربطيه كانت تنجم تقول فقت على روحي بكا، صارت لي كا. فما في الحبس كيما نقولوا اللي يجي يقابل ولا يجي بالوار، هذايا تو تنحات من قبل. كيما نقولوا عندك المرهوجه، معناتها الحرابش المخلطه، تجي في حاجة متاع ماكله، في disque متاع ماكله، مثل شوربة مقرونة اللي هو نجم يدخل لك حرابش فيها، فهمت؟ وهو وقتها période نهار متاع عفو، وانا مانيش مروح وهكا، وفما 3 ولا 4 جاتهم الديسكوات هذوما، هذا 40 وهذا 70 كعب حرابش وهذا 60 وهذا 50. خزرت الولاد قلت لهم راني انا مانيش مروح اليوم، معناتها انا راني معاكم، معناها راني انا الاولاني باش ناكل معاكم، فهمني؟ عشان انا بالرسمي كان ما روحش نتقهر اليوم، خلوني نكلمي راسي. معناها عملت عمله خايبة في روحي، من عند هذا ومن هذا، وطلعت لهذا ومشيت للاخر وطلعت للاخر، وهذا ولد حومتي بعث لي وهو الاخر. تسكرت بالدواء، شعر لمت النهار هذاك. أصير تعدى النهار هذاك بتطليع الروح، أنا راقد في الليل نتنفس باي، وجهي كل أحمر ونخدم، العباد ما حبش تخرجني للحاكم، خاطر أول باب باش يعملوا الحاكم باش يزيدني الحبس، وباش نكر على العباد معايا اللي جاتهم الحرابش، خاطر مش لاقش بيهم الحاكم، وأنا بباتي ما حبيتهاش تخرج للحاكم، خاطر ما حبش نضر العباد، خاطر فيهم اللي مروح تنجم تتكعبر له. غسيل عديتها بلا حليب، شربوا فيا بلا حليب، يكون من 12 ل 6 نتاع الصباح ولا 5 وانا قاعد نشرب في الحليب بالقطره. مساي قالوا مات العباد. هكا عديت اش باش عديت بعدها وخرجت. خرجت خويا جعفر، قلت شنو اللي كنت نعمل فيه وشنو اللي زعما مازلت باش نرجع نعمل هكا. خويا سيب علي وحدي في وحدي، هذا اللي جا نصحني واحد، انا ينصحوني، انا ما جيت يحكي معايا واحد يقول لي سيب عليك واختاكم وما نعرف شنو، انا مخي هكاك خبرني ما نسمعوش، احكي كملت حكيت، هاني مشيت على روحي وحدي في وحدي، خذيت قرار مع روحي باش نسيب عليا من كل شيء، مشاكل عرك ما نعرفش كل شيء، كل شيء نحيته على جنب، كل شيء دزيته على جنب، وحدي وربك سبحانه، وحدي وربك سبحانه وحدي، معناتها كل شيء نحيته على جنب في ليلة ونهار. رجعت للدار بعد اخر ربطيه هذه، رجعت فيها للدار، قلت له بابا راني تو باش نشد نخدم واحد وكهو، معناها هذيا كهو يزي طبت. قلت له شعفت على الحبس، شعفني الحبس. عديت 9 سنين حبس. روحت مقسمين. ايه مقسمين. بعد ما عديت 9 سنين حبس قررت انك تبعد. صحيح. نبعد روحت للدار. اخر ربطيه قداش عندها؟ اخر ربطيه 2025 2006 2005. ما مشت خويا جعفر والله ربي الشيء ما مش والله ربي تفكرت الحكايات غلغلت ما مشت خويا جعفر. اخر ربطيه ما عندهاش 3 سنين تو التالي. عندك 3 سنين؟ اي ملي بعيد جا. ملي قصيت كل شيء. ملي صاي عرفت المرأة. قبل المرأة بوك قلت له صي تبت وفاء، صدقك؟ لا ما صدقنيش، باينة معناها ما صدقنيش. نقول لك انا حاجة هو. باش نقول لك انا حاجة، عندك 3 سنين ملي قررت باش تتوب، بوك ما صدقكش اللي انت تبت. باش نعطيك حاجة باش نفاجئك، ريتنا نحن الكل هنا ماناش مصدقينك. باش نعطيك المفاجاة الاكثر، ريت اللي يتفرج فيك ما يصدقكش، خاطر مجتمع لا يرحم، لا يرحم. عايش خويا فاهم فاش قاعد نحكي. المجتمع يحكم بالماضي، ماضيك شنو ال CV، ماضيك شنو، ما يمنوش اللي قدرة ربي عظيمة، ما يمنوش اللي ربي سبحانه ينجم ينفخ في صورة بشر يكون في ثنية كن فيكون، يولي في ثنية أخرى. إن الله يهدي من يشاء. وما يمنوش اللي كونه إنسان ينجم يكون بلارة ويحيد، ما يمنوش. لا فلان ولد فلان غادي ذاك فهمني ولا، ونغطيه ونكاموفليه وكذا، وفلان غلط حياة عمره. أنا سيدي ما أنا باش نبشرك قداش من واحد، أي سيدي عبارة أنتم جمهور الفيسبوك، قداش من واحد ممن اللي كونه السيد هذا تاب يهز يده. تعرف شنو يخلي العباد هذه تقول لي انت تبت؟ التوبة بينك وبين اللي خلقك، تعرف شنو ولا؟ جيانك يا معلم. تعرف معناتها جيانك؟ تعرف معناتها؟ باش نعاود نقول لك انت اقوى مني واقوى من اللي يتفرجوا الكل. انسان في عمرك انت في بالك انت باش تولي بالصباع، معروف انت باش تولي على الاخر. انت حرقت روحك. غدوه انت تمشي في الشارع يقولوا هذايا اللي شد 9 سنين واللي هز موتور جاره، هذا العالم الكل باش يحكي هكا، وهذا اللي كذا وهذا اللي تخلوا كذا وقال لبوه وبوه ما صدقوا. انت ورغم هذا متحمل مسؤولية. ما باش نبشرك باش تلقى برشا ناس تحبك وباش يقفوا معاك الناس الكل، كل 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 كل. التونسي تعرف شنو يحب؟ التونسي والجزيري والليبي والعربي والمسلم وغير المسلم واليهودي والمسيحي، الإنسانية جمعاء يحبوا حاجة مهمة. هاي باش نقول لك تو اللي هي صعيبة مش أي إنسان يعملها، الاعتراف. السلام عليكم، عملت، أنا عملت، أنا عملت، سامحونا رانا غلطنا، بربي سامحونا رانا سرقنا، قد سرقتوا. أهو أنت هيك تقول، فاهم؟ ها هي لحتي لما تشوف. نواصلوا خويا. بوك ما صدقكش. ما صدقنيش، حتى واحد ما صدق، حتى واحد. قال لي كيفاش حطمت روحك وبدنك الكل موشم معناتها يغزر لي كوني ما نعرفش. انت موشم بدنك الكل؟ مش بدني الكل، يدي. اي مقتنع لهذه الساعة تويكا معناها تويكا ناكل صوابعي عليهم. انا ريت تو مش كما قبل وكما تو عندي بنتي انا معناتها نبدا ماشي انا وياه في الصيف معناتها للبحر، يغزروا لي العباد هكا والطفله معايا، انا قاعد نخمم واش باش تقول عليا العباد. فرق ما بين قبل مسيب راني نوشم وانا نعمل وقادي ونطلع ونهبط، مش كما تو عندي طفله معناتها نبدا ماشي في الشارع نحشم على روحي. انا شنية هذايا نقولوا معايا بنوته صغيرة ملاك. جعفر راني بالرسمي مانيش قاعد نغزر روحي هكايا معناتها نقول شبيني قبل ما كانش عندي مخ، ويني انا قبل شبيني. هو بالنسبة للوشام ما ندخلوش في الدين، بالنسبة للوشام، هو اي انسان حر في بدنه، باش ما نحكموش. زاده انا عرضتني ديوانيه في النمسا موشمه بكلها، الاخلاق والوقفه، تخدم في خدمتها في مؤسسة عموميه، لا يميزوا بين موشم خاطر ما يحكموش على الظاهر. احنا مجتمعات متاع الظاهر، موشم نحطه في partie. نحكي لك موشم نكازيه، لا موشم شنو هي؟ موشم هو حر، ما نحكيش على الدين. OK، حاجة اخرى، انت لو كان تحب تنحيه هذا وذي حرية شخصيه، ولا تخليه، انت قررتش تنحيه، ما تحلم انك تنحيه، نعاونوك. على خاطر بنتي، على خاطر بنتي. انا نعاونك باش تنحيه. هذه المرحلة الاولانية باش تعرف اللي انا ممن بيك، فيك بذرة غير عادية تاع انسان نبيل، تاع انسان ضحية، وكنت مريض انت، باش ما نشرعوش زاده اللي سرق يخلص. تستاهل 9 سنين حبس خذيتهم، تستاهلهم. هذايا من الاخر خلصت انت توا. بعد ما خلصت انت توا، يا اما نبنيو معاك مواطن صالح ويقع ادماجك في المجتمع. التوانسة اليوم يقروا est-ce que المرابيط اللي غلطوا وحبوا يتوبوا ندمجوهم في المجتمع ولا نلفظوهم؟ الاجابة عندكم. انا نقبلك خو وباش نعطيك الثقة العامية. خلصت مرتين، قاعد نخلص راني مرتين مش مرة. ماني خلصت، ماني غلطت، شديت حبس، معناتها واحد وواحد يجاو اثنين. علاش انا بعد ما نخرج ال B3 مسخه، حتى ادارة ما قبلتني وحتى خدمة ما خدمتني على ال B3 نتاعي المسخ. هي انا نخلص مرتين، نخلص مرة انا عديت حبس، يعني نخلص مرتين انا. ماني غلطت، هاني خلصت c'est bon. علاش ال B3 مسخه باش ندخل الادارة تفرج B3 نتاع حموم خويا؟ لا انت لا، مشيت البلدية لا، اي خدمة لا، انا قاعد نخلص مرتين، انا قاعد نخلص مرتين. انا تو سوابعي باش ناكلهم، رافي عائلتي كيفاش سوابعي باش ناكلهم. وليت نتمنى نخدم، نتمنى نخدم، امنية حياتي نخدم. به ندمت على محلاك، امنية حياته يخدم. نواصلوا، هذه حلقتي راهي، الحلقة هذه حلقتي انا، ماهيش حلقتك انت، اخرج منها. انت تكلم يمشي مبمبي، الحلقة دي متاعي انا. مستاري الحلقة متاعي انا. نواصل. لوشام من وين لوين؟ شنو هما 4 وشمات، وشمه لنا وشمه لنا. شنو معناهم؟ تيش صغر معناها، انا ما عندي حتى معنى. اللي تلعب وشام طاي هاك ورا برشا وشام لي، وشام بلاش فلوس. انا قلت همتنا هاي برت وشمه، اش تحب توشم لك؟ تي اللي يظهر لك هاك مفيد وشم مفيد. انا هاني يا جماعة يا حومه، هاني انا هاني موشم، ما فيها حتى شيء. ضحية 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 ومنه برشا. به خرجت من الحبس، قلت لي تعرفت على امرأة. تعرفت على امرأة، هي حليلة يرحم ضحاكة وكعبة، مش باش نلقى اختها جمل. قول لك كيفاش عرفتها وكيفاش عرستها؟ تو خويا جعفر بوخك يقف. به كيفاش عرفتها؟ به عرفتها بالجمع. اي عرفنا بعضنا بالجمع، صحابنا بعضنا بالخميس. اي اقلب. عرفنا بعضنا بالخميس، تعرفنا على بعضنا بالخميس. به اسم طاح لك السكر باش نفاجئك، انا باش نفاجئك، باش نمد لك حاجة في يدك من غير ما تشوفها. قول شنو؟ هاي حل يدك، سك سك سك، شنو؟ من غير ما تعليها، من غير لا عاد لا. شنو هذيك؟ كعبلوز دقله. كول كول خويا جعفر عرفتها بالخميس. هاي باش نبانو نظاف. انا هاتك لنا، حط ال papier عايشك. وين عندي كعبات باش نحط؟ صايب. صحيت. هاي تعرفت عليها بالخميس. صحابنا بعضنا بالجامعة، حكينا في امور زواج نهار السبت، نهار لحد فيش نهار الاثنين عرسنا. لا ما كملتوش انتم المسلسل. لا لحظة، لا شدوخوا سكات. لا مهبول، مهبول مسايب، اقسم بالله مهبول. خلينا نقعد شندوخ. تفضل يا اخويا جابر، حبيت نعمل تفادليك هكا. عاود الجملة كيفاش؟ تعرفتوا على بعضكم، عاود لي. تعرفنا، عرفتها بالخميس. اي صحابنا بعضنا بالجبل. اي تفاهمنا في امور عرس بالسبت، لحد فيش تعرسنا بالاثنين. لحد فيش تعرستوا نهار الاثنين. اراو كان ما يجيش لحد فيش تعرسوا لحد. لا تحكي بالرسمي؟ لا والله حبيت نعمل تفادليك. اي قداش قعدتوا مع بعضكم مخطوبين؟ مش مخطوبين، هي تخدم في معمل، المعمل هذايا كما نقولوا بحذا، مش بحذا الدار معناتها بحذانا. الرفيقة قداش من مرة باش نمشي نحكي معاها ما نجمش. قلت خاطر انا منحي حاجة اسمها عرس من راسي. مفسخها جملة على الماضي نتاعي وعلى برشا حاجات، شكون الطفلة معني مش قاري في روحي نقص mais الوضع اللي كنت عايش فيه هو اللي خليني نحكي هكاك. هاي مرة اثنين، مرة اثنين. اسمع، تعرف اش قصيت عليك؟ فكرت واحد عندي صاحبي موش مزهار جملة والله، فكرتك انت. ناخذ الكار، تعرف على واحدة تخدم في معمل. قال في عوض نهبط المحطة، نهبط المحطة، قال كملت معاها، قال عجبتني حبيت نتبعها. قال وصلت للمعمل، دخلت تخدم وكذا، قال قمرت المعمل، فهمتني؟ قال وليت مرتاد عليك المعمل، وليت نعرف وقتاش تخرج، فهمتني؟ نكلم فيها وكذا، قال كثرت من الحركة انا، معناتها المعمل بعيد ياسر، قال تصور كان انا ظاهر غريب عليك المعمل، فهمتني؟ قال نهار خويا نهار اللي شريت كسوه باش نصارحها، فهمني ولا اللي انا باش نجي نخطبها. ثم واحدة تخدم غادي، فهمني ولا اسمها لوزة، قال لي الاسم ذكره كيما تو لوزة، قال لي على ماكلة الضرب. سرقوا لها ساكها وبورتابلوها وكذا، فهمني ولا، وبلغوا، قال لك انا دوب ما خلطت، وبلغوا الحاكم، قال لك شامات جات طلعوني طول، انا قلت طلعوني طول مزقزق بال costume، طلعوني طول. قال لي صرفك فيه، يقول لي portable لوزة، portable لوزة. والله يقول انا قال صخيبو كود، يقول لي portable لوزة، نعاود وراه نعملوا portable لوزة. طواف يا ودي portable لوزة وينه؟ يا ودي انا يعمل انا لوزة ولا portable؟ باهي sac لوزة، قال لك زوز يتراتوا عليه، sac لوزة portable لوزة sac لوزة. قال على ما كليت ضرب، قلت لهم sac لوزة عندي و portable لوزة عندي في الدار. على ما قال لي خويا انت زاد جيت بالضبط، انت خويا تعرفت عليها في 4 ايام ما تعرفهاش بالكل. اول ما قابلتها وين؟ اول ما قابلتها قلت كي تخدم في المعمل. ديما نحب نحكي معاها ولا هي لا مشيت. كيفاش عرفتها؟ مشيت لها direct نحكي معاها. ومش مشيت لها direct، حكيت معاها انا بدوب ما قربت لها طيشت كورة كلمة معناها. ايش طيشت؟ قلت لها خزين هذا الكل ماشي وحده. راني وكملت مشيت. هي الجملة اللي قلتها ماست. ماني عاد انا ما نعرف صفر فك البلاصة ما خلطش على التطور. باهي صحيح. وقلت غير نمشي بالقديم. 9 سنين حبس. اي وتلفت الجملة كيفاش قلتها لها؟ قلت لها خزين هذا الكل ماشي وحده. ومشيت. مشيت نلقى في وش بيك وانا زيد تحكي عليه وتعرف لي باش تحكي معايا. فرجعت لها. هي تعارك وانا نعارك، هي تعارك وانا نعارك. بعد صعدت، بعد خذيت نمروها، بل خذيت نمروها عاسيت. بس ايام انا ما خذيت نمروها. بعد العركه خذيت نمروها. شفتوا كيفاش البنات واصل، الزين هذا يمشي وحده من اروع ما تنجم تسمع في حياتك. تفضلي. قعدنا مع بعضنا شهر، هي عندها ظروف خايبة، مش معناتها خايبة، هي تعبه في حياتها. تخدم في تونس وتروح وتخدم في المعمل ودارهم واحد، ظروفها تعبه، وانا ظروفي كذلك، لقينا رواحنا متشابهين في كل شيء. معناتها فوله تقسمت على 2 من الاخر. الله كثر الهم يضحك. الشر هذاك من احنا معناتها مريقلين فيه ومع بعضنا، قلت لها نعرسوا. قالت لي نعرس. كلمت بوه في التليفون، سلام عم فلان، قلت له بالله نحب نمشي نخطب. وعلاش؟ قال شو علاش؟ قلت له نمشي نخطب، معناها باش نخطب معناها. قال لي لا انا بنتي راني ما نعطيهاش وما فماش. قلت له عرفني الساعة. قلت له يا اخي ابوك حكيت له عليا؟ قالت لي لا. فاش بيه؟ قالت لي بابا راهو هكاك مربط وراسه، وقالت لك ما قالت لي جاوني برشا خطابه ورفضهم الكل. على كسروا في ريوسنا. مشيت لامي، عندي امي انا وياها اصحاب على الاخر على الاخر على الاخر على الاخر، انا وسعيدة ربي يفضل لي اصحاب انا وياها على الاخر. قلت لها سوس ورجوا ليش نحكي لك موضوع. قالت لي ايش من عمله عملتها؟ قلت لها ما عملت حتى عمله، قلت لها باش نعمل. تعرف. قالت لي ايش بيك؟ قلت لها برجولية يومي راني نحب نعرس. قالت لي هذه اخر حاجة، قلت ما عملتهاش انت زاد تختمها معناها. قلت لها وضع ليه؟ قلت لها بالرسمي طفله حليلتها وانا نحب نعرس. قلت لها يا اخي ما عنديش الحق. قلت لها ما نحب نعرس، قلت لها نحب يعني نحب روحي، نحب بشر ويحبني بشر، عندي الحق نحب زيادة ونتحب. قلت لها نحبها، هلا حكيت تحرمت منها الكل، نحبها تو تصير لي بصيفتي فسخت الماضي نبني في الجديد، الجديد يمشي بالحب وبالحكايه هذيك وبانسان محليه وبهذيك التثنية هذيك اللي تجيب هاي الحب. قالت لي ولدي كيفاش وبنت الناس؟ قلت لها امي بنت الناس راضية بي وانا ولدك راضي بي، عاوني خلينا ناخذ. راهو بوها قال لي وكبش. قالت لي بيه. قالت لي وانت باش تسكن؟ قلت لها ديبانيني معاك شهرين ولا كذا، حتى من بعد كيما نقولوا من بعد نمشيو بحذاهم زاده شهيرين، نعمل راس مال نخدم كيما نقولوا. وين شو شهرين؟ ها؟ وين الشهرين الاخرين؟ انا مش راسكي بحذا ابوها. ناقف على ساقي، نحب نخدم ناقف على ساقي. قالت لي اسمعني باش نمشي ناخذ نعمل لك الصديق ونعرس لك وواحد. هو تعمل شهيرين بحذايا وبر نمشي اخدم على روحي. قلت لهم يا باي وانا هذايا بالرسمي نحلم بها من اللي عندي برشا، معناها خاصة نتفرج في الاسبوع الله يرحم نتفرج نرى كيف هو وعزه وكالفوزيت، نحب انا زاد عندي مرا نعرس وعندي يبدا عندي خشاشر نغزر لهم هما، نحب كيما نقولوا نحب انا زاد يولي عندي هكاكا وواحد، فهمت؟ هكا قالت لي يومي من شوف لي حل من اسبوعي وعزه ما نتفرج فيه في الحبس يعني. هي كي تتفرج فيه في الحبس تحب تولي كيف عجبني الجو نتاعهم، ماذا بيا حتى انا والمراة نتاعي نلعبوا ونضحكوا زاد وعندنا غشيره وانا تعاركنا وانا هبطنا وطلعنا، ما انت تزرعت فيك النفحه نتاع الحكاية. والله العظيم عنده احلام تاع طفولة، والله بالحق عنده طفل صغير في وسطه. قالت لي يومي باهي نعرس لك، اقعد شهرين من زمان واقف على ساقيك واختم. قالت لي واقصد ربي عندي حومتي العباد الكل حومه كاملة عملوا معناتها عملوا لها وطيه في دارنا، عملوا لها وطيه وما خلاهم عملوا معاها، معناتها عملت لها عرس ظريف. ولاد حومتك فزعوا؟ اي ولاد حومتي الكل ونساء حومتي الكل في حومه الدروج في جرزون. لا تحية ليهم، لا تحية ليهم. وخذيت المرأة الشهر الأول هتا ونخدم، اللي ندق عليه الباب يقول لي خويا ما خدمكش، ايش بيك؟ أنا ما نخدمش خاطرني كلني وشي وعلى خاطر السوابق نتاعي الكل. قعدت الشهر الأول الشهر الثاني بابا قال لي برجولية ولدي عندي بيت وصالة، معناتها كيفاش ما تجيش. نولي نخرج انا والمراة تتقلق في الدار، يقول تقول لهم كيفاش يا اخي مش باش يخدم، ماهوش باش يشوف خدمة، ماهوش كذا ماهوش كذا، كثر عليها الضغط في الدار. ما قالت لي خويا نخرجوا للشارع، يا بنتي كيفاه؟ قالت لي الشارع. قلت لها نخرجوا للشارع. خرجنا للشارع وهي حبلة. انا وقتها شهرها الاول خرجنا للشارع، ناكل من حومتي، نشرب من حومتي، كل شيء من حومتي، نرقد في الجردة ولات حومتي يجيبوا لي كوسيلات وهي مخدة وما نعرف شنو. المرأة قازرتي قالت لي أول مرة نرقد مرتاحة، قلت لها راقدة في الشارع ومرتاحة؟ قالت لي الرف العباد كيفاش تتصرف معاك؟ قالت لي أنا نرقد مرتاحة متهنية لي البلاصة هذه كل ما لاباس معناها. لحظة لحظة لحظة، شنو تبات في الشارع؟ بات في الشارع، عندي عام واش تنبات في الشارع يعني. اما كنت بيت في الشارع انا والمراة بركة كنا من هنا ومن هنا. لحظة عايش خويا، لحظة عايش خويا، شنو تبت في الشارع؟ بيت في الشارع. وين الشارع؟ وين شارع ببورقيبة، الباساج، اي بلاصه، اي بلاصه، البلاصة كل تدور فيها. انا الحاكم في وسط تونس الله يرحم والدين والديه، كان في ماكله، الماكلة يمدوا لي ماكله فطورهم هذاك اللي يجيهم، يمدوا لي في فطورهم اللي هذا الدورية تقف لي تمد لي دبوزه ماء. مش مصدق، لا مش مصدق. شنو بيت في الشارع؟ بيت في الشارع. انت ومرتك؟ انا ومرتي وتو انا وبنتي، اما تو نوصلوا له هذا. منين دور ناكل كف؟ كف الحبس، كف الدنيا، كف المراة والطفله. تو منين دور ناكل كف؟ نجي نقف نطيح، نجي نقول اني باش نفرح نطيح، نجي نقول اش تتحل الدنيا في وجهي نطيح. شنو تبات في الشارع؟ بات في الشارع. انت ومرتك يا خويا، انت وحدك مش مشكل. معاك مرتك وتبات في الشارع؟ بات في الشارع. وتو بنتك؟ وتو بنتي في الشارع. علاش مش في داركم ولا في دارهم؟ دارنا بابا قال لك انا خويا وعندي بيت وصاله ما نجمش نسكنكم، ما قال لي مانيش قادر نسكنكم، قال لي ما نجمش، قال لي انت ولدي وراضي عليك ونحبك وكل حكاية هذيك الكل، اما مش قادر نسكنكم. هذا عنده الخشم والكرامة هو والمراة. لا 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 لا، ساعات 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 اسمعوني، ثم ناس عاشوها تسمع كلمة تقول واللي اصطفى محمد لعد نرجع. كلنا عشنا صغار ساعات كلمة من الأقارب ولا من الجيران وكذا، تبدا داخل وكذا تسمع يتكلموا عليك تقول والله لعاد نرجع له، خاطر تهينك وتذلك حتى من أقرب الناس ليك. هذا ثم هذا. أما أنك تبات في الشارع 9 شهور، 9 شهور كاملين، وربك سبحانه والله فما ربي في الدنيا. والله انا ندمت على اللي عملته الكل كي عرفت فما ربي. راني نمشي في الشارع نلقى 10,000 طايحة، نمشي في الشارع نلقى 20,000 طايحة، نكون جيعان ولا متعشي. ما النهار يبدا بارد في النهار، والله يبدا بارد glace، ريت تيح علينا الليل سبحانك يا ربي، والله سبحانك يا ربي يدفى الطقس. والله فما ربي. ندمت على اللي عملته الكل، قلت علاش مشني هكا من قبل يعني. تو عرفت فما ربي. في الشارع، بيت في الشارع، نعيش في الشارع. وانت بايت في الشارع وتحمد في ربي بالطبيعة، وانت فالس تحمد في ربي، وانت سرقت وانت خطفت والفلوس دارت في ايديك وماكش مرتاح ومتهني. كنت تنجم تعاود انت توا ال matière صحيحة في الشارع، نجم ننطر، نجم نسرق، نجم نخطف، انت matière صحيحة، اما انت تبت. تبت مش سهلة كلمة التوبة، مش سهلة. تبت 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 تبت. جعت. تبت. جعت الحمد لله، انا ما نقفش او restaurant يرحم والديكم خويا خير. انا هكا ما انا على روحي normal، هي ما نجمش نخليها انا هكاك. انا سيرحم والديها، هي تو مازلت واقفة معايا يرحم والديها. 9 شهور معناتها ولدت في الشارع مرتك؟ لا، كي جات باش تولد وصايم معناتها قريب الولادة نتاعها، روحت فما واحد في الحومه قلت له معناتها ولد حومتنا، قلت له برحمة والديك راهي المراة باش تولدني وانا في الشارع، كيفاش خويا شوف لي حل. هذا كما نقولوا صاحبي بالكدا بالكدا وغايظ. وانا قال لي خويا اسمعني راهو عندي جرة خربه، قال لي معناتها كل بنيه ظريفة معناتها في القصر الاحمر، قال لي و déjà خايخه. قالوا لي دار خربه يا قال لي معناتها كي باش نعطيها لك، قال لي فيها ذيوبه وحليلف. قال لي كيف يا خويا؟ قلت له ذيوبه وحليلف. قلت له خويا سيبني في الدار تو نتصرف. بيت فيها هي في وسط الخربه، وانا نبدا قاعد لبرا بوحده، عطاوني طرش ثريف على الحليلف ولا ذيوب، واني بعصاب طرش ونعمل هكايا خاطر ما فيهاش باب، وبيت ليلة كاملة نعس. في النهار ما نجمش نرقد خاطر لازم نمشي نجيب نتصرف، هاي ماكله ومنها ومنها، معناتها يا ويلي نرقد في الليل يا ويلي نرقد في النهار، ما نجمش. بالرسمي خويا جعفر راني تعذبت على الاخر. كملت الطفلة 40 معناتها غلقت ساي، كملت 40. اي ولدت وحدها مرتك؟ ولدت وحدها، لا زيت للسبيطار. فما في السبيطار يرحم والديهم وقفوا لك ناس، الحمد لله وقفوا لي، ما خذاو من عندي حتى فرنك. سميتها البنية رحمه، خاطرها رحمه من عند ربي. سبحان الله. كملت 40 فك الخربه هذيك، وقلت لها بنت الناس الخربه ماهيش باش تعايش، وانا راني ما عادش نجم معناتها، ما يحب يخدمني حد، ما لقيت حتى فرصة. هاي نرجعوا للشارع تبارك ربك يحل. كيفاش تاكل كيفاش تشرب؟ ولاد حومتي، ولاد حومتي هنا نتعدى فلان نيجا هاك، هاي برا نمشي دبر، يعرفوني بات في الشارع نعيش في الشارع، يا فلان نيجا هاك في حومتي في حومتي. ريت كيما نقولوا بات في الشارع، وبات في تونس. ما رجعتش ونطلع تونس ونهبط بس ليه جملة نقصهم يدي كان نرجع نسرق انا ولا نرجع لها الحفرة الله لا توريها لحبايب، وحتى كان مش حبايب. يزي يزي والله توب تعبت من العبث، ظهري يتقوص من العبث. يزي هكا ونحب نعيش حياة عادية. مانيش به. بنتك قداش عمرها توا؟ 3 شهور وجمعة. 3 شهور وجمعة. لا نقصها couche لا نقص. عايشة معكم في الشارع؟ عايشة معايا في الشارع. كيفاش ماكلتها وحليبها و couche ها؟ به ال pharmacie ات يرحم والديهم، كل ما هي يوفالي couche نمشي ال pharmacie يرحم والديكم نعيش في الشارع دبروا لي couche يهديكم ربي. هذا كان مش ال pharmacie ات راهو معناتها ولاد حومتي اللي نلقى عنده معناتها شكون نزاد له معناتها نمشي له وياخذوا الولد couche يخلي لي انا couche. حليبها ندخل للقهوة نعبي لها كاس حليب من القهوة، نحط لها فيه طرف سكر، في الليل نحط نرقدها هي في ال poussette نتاعها، نحي كبوتي نلفها الكل بيه، وعندها زوج كوسيلات نتاعها، عندها 3 كوسيلات، نحط لها الكوسيلات الكل. لحظة عايش خويا، الطفلة عمرها 3 شهور تشوف حليب البكوات؟ خاطر امها ماهيش قادرة ترضعها، خاطر امها لاهي قاعدة تاكل باش تعمل الحليب، ولاهي اصلا لاقية بلاصة باش ترضعها. ديك من الاخر. في الليل نحي الفيستا الاولى نغطي بها الطفلة معك الكوسيلات، ونزيد نحي الفيستا الثانية نغطي بها امها. توا خويا جعفر عندي نهارين الام ما نعرفش عليها وين. قالت لي خويا يزي فيه البركة. تعبت. لا اله الا الله. قالت لي ما عادش نجم يزي. خويا جعفر بالرسمي انا مرتي ما ترجعش ثقة فما، خاطر خليت بلاصتها عندي نهارين مهبول، مهبول نحكي وحدي مهبول، عندي مخلي بلاصتها هي وبنتي. قالوا لي توا نور تحكي لي قالت لي كي جاتك تلقاكم في الشارع biberon مكسر، كيفاش تشربوا فيه في الحليب؟ بالغطا. بعد ساعات بال paille، عندي paille يا خويا جعفر ما نغسل فمي ب dentifrice بالكدا، عندي paille نشرب بال paille ونشدو بالوحدة ونقرب لها فمها ونشرب بنتي الحليب. حول ولا قوة إلا بالله يا خويا. عايشين برحمة ربك سبحانه. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. عار علينا، عار علينا الساعة، عار علينا. أنا باش نبدا بروحي، عار علينا لو كان العائلة هذه ما ننقذوهاش، عار علينا لو كان هذا ما يدبرش يخدم. مشيتوش المراكز الإيواء مندوب طفولة؟ خويا جعفر والي بعثني المعتمد، المعتمد يرجعني للوالي، مشيت للمرشدة قالت لي أنا ما عندي حتى دخل نمشي للمعتمد، طلعت يكوروا بيا. خويا جعفر عندك كيما نقولوا عندك نفوذ وواعد خويا راك تقضي امورك، واحد فقري زوالي معفسين عليه، لا راك ما تقضيش، لا راك ديما ديما هكاك امورك واضحة، انت هاك غادي راكش على روحك. باللي جريت وعملت وقاديت ومنه من شيء ما نجحتش. شوف المراة قالت لي c'est bon، قالت لي ما عادش انا قالت لي هي يرحم والديها مضحيه معايا تضحية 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 حتى انسانه ما تاقف فيها. انا كان جيت مرتك نخليك. عندها تو نهارين عندي ما نعرفش عليها وين. ومهما يكون قوة الحب لا تلبس كيف اندادها، لا تتغطى كيف اندادها، لا باب يسترها كيف اندادها، لا طنجره كيف اندادها، لا دبزه بارفان كيف ما نوصلوش للبارفان مش لازم خويا، لا دوش كيف اندادها، لا ترضع بنتها كيف اندادها. ريت خويا جعفر حسيت الكلام هذا ما انا قلته لك؟ قدام بوتيك نتعدي قدام بوتيك، تو انا كبان ما عادش نخمم في روحي، تبدا نتعدي مثلا غاديك حوايج، تبدا مثلا طايش عينيها كيفاش تقعد واحله شوية، نعمل هكا وندزها من الساق نعكلها. تقول لي شبيك؟ نقول يا اخي دعثرت فيك ريتك تمشي تمشي، يقول ما تفدلك ما بتفدليك ما بدها تمشي، يقول نسي فيها فك الفاترينه هذيك باش انا قلبي ما يوجعنيش، باش انا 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 قلبي ما يوجعنيش، مش عليها هي، انا مش انا قلبي ما يوجعنيش. يغيظ. ما لقيتش حتى خدمة؟ ما لقيتش. مرمى؟ ما لقيتش. بالرغم اللي عندي الفتق، عندي 3 عمليات على الفتق، بالرغم اللي عندي الفتق، عندي من هنا كل محلول، بالرغم عن 3 عمليات على الفتق. ومستعد نخدم مش المرمى، من غادي من المرمى على الطفل. قلبت هالدنيا يا خويا جعفر، قلبت ماشي قمتك صعيب، انا حاسس روحي ما عادش عادي، وليت نمشي في الشارع نحكي وحدي، نحكي بيديا، المرأة تضرب تعمل لي شبيك، من كثر ما نخمم في 100 حاجة في راسي. هذه المرأة اللي معاك تحبها؟ مش نحبها، تي غادي من اللي نحبها، تي هذيك بالرسمي هذيك تمشي انا ما عاد يبقى لي شيء، انا تو كان ما زلت واقف على ساقي. وعندي معناتها طرف قوة واقف على خاطر المراة هذيك وعلى خاطر الطفل، والمراة اقوى من الطفل من الاخر. برجولي محلاه والله. ي شو اسمه مرتك؟ شو اسمه؟ نورهان. مرتك نورهان قاعد يتنفس بحب مرته، رجعه في الطرح، طرح مرته، حس الحنانه، حس الدفاء وهو في الشارع، حس اللمة، ريتو لا عقارات لا ديار لا بلاصات لا ناشر، وهو في الشارع حس اللمة، حس البعد العائلي وهو مشرد، حسوا خاطر المرأة عملته الشيء هذا. لحظة، أنا عندي سؤال باش نسأله للمشاهدين الكل. بنته اسمها رحمة، نحب نعرف est-ce que ما زالت ثم رحمة في العالم هذا ولا est-ce que ثم ناس باش ترحم السيد هذا ومرته، باش ترحم هكا الملايكة في الليلة هذه وفي العواشر. هنيئا له كل من يتدخل في الحلقة، هنيئا له بصحته. جاء وقت اللي الويفي مسيب مع ربي سبحانه، اني بمولاك. جماعة التيك توك يقول لك وقت اللي يتحل ال double فهمني ولا النوار يولي double، كل شيء يولي double. هذه مش double، هذه في الآلاف المؤلفة ربي كتبها. هذا قلبه باهي، هذا غلط، هذا زلط، هذا خلص، هذا قلبه باهي، هذا إنسان شريف، هذا اعترف اليوم، هذا اعترف اليوم، وأنا معاك ووراك وبجنبك وقدامك، وهنيئا لك يا زاد. أنت رد بالك، رد بالك، ثم ناس ما عندهاش القدرة أنه تشد فرما وتبدل الاتجاه تماما. سرح يقول لك ça y est عاد فات فيا الفوت. هذا ما قالش فات فيا الفوت، هذا نواة انه يتوب، فهمني ولا؟ وجاب حدانا. زوجتك شو اسمها؟ نورهان. علاش عيطت لها؟ هي تحب تمشي على روحها، تحب تطلق وتفدت من العيشة، وانا كان تمشي هي نمشي انا زيادة، ما فماش هي. نحب نقول لها نزيدوا ونصبروا، احنا في الشارع عندنا عام وياش، خلينا نزيدوا ونصبروا تو هكش ربي يفرجها. سبحان الله تو ربي. لا الساعة انتم من الليلة باش نهزوكم l'hôtel. لا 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 لا، شنو هنا في الشارع شنو؟ لا الليلة في اوتيل 5 étoiles باش تمشيو الليلة تبات انت وياها ان شاء الله هي تقبل، خاطر هذه الرواية نتاعك، خلينا نفهموا شنو هي الرواية بالضبط، فهمني ولا؟ وتمشيو انتم والبنية تكنوا ريوسكم، وغدوه نكلموا بعضنا، خاطر الحلقة نتاع اليوم احنا اليوم نصوروا بالجمعة. انا ادعو زميلاتي اللي هي بالبرنامج انه تتعدى الاربعة هذه، خلي يدخلوا الناس يمنعوا بنتك زوجتك ويمنعوك انت ويدبروا لك خدمة في هالعواشر هذه. انت يلزم تكون نموذج، انت يلزم تكون نموذج كيما حلمي نموذج، كيما اللي تعداو قبل برشا نموذج. انت زاد يلزم نحطوا اليد في اليد، خاطر لو كان انت فشلنا معاك اعتقد انه البرنامج هذا ما عنده حتى معنى. نسكروا البرنامج ونعملوا برنامج اخر. انت خممت، قالوا لي انك تعطي بنتك الاسواس. وجعتني باش نقولها، عاد حبيت نخرجها وجعتني باش نقولها، بلعتها. هي الحاجة الوحيدة اللي ما خرجتهاش، بلعتها. انا ما نجمش راه بنتي هكاك، ما نجمش. انا امها برك كانت تعيش في الشارع، مش الطفلة، امها كانت تعيش في الشارع، نغزر لها قلبي يبدا دم. نحبها تاكل كل عبيد، نحبها تفرح، نحبها تضحك، نحبها تلعب، ما نحبها تلبس. تغزر انت امها، خلي عاد الطفلة. تعرف نقول لك حاجة مستاري خويا، نقول لك حاجة باش تدوخ. اول مرة باش نقولها، اول مرة في حياتي مش في البرامج التلفزيونية، متشوق لرؤية زوجتك الفاضلة. أول مرة متشوق أني نشوف امرأة ب1000 راجل في عام 2023 امرأة مضحيه مع راجلها، بيتها معاه في الشارع عام وما قالتش اي، لا لبست لا كليت لا شربت لا حوست لا تفرهدت في الشارع، وبنتها مريضة وعمرها 3 شهور. نستقبلوا مع بعضنا لنورهان.